السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وانا هعمل معاكم النهاردة الكيكة الاسفنجية. انا معايا هنا 12 بيضة، ومعايا هنا كوبايتين سكر، ومعايا كوباية الا زيت عباد شمس، ومعايا كوباية لبن، ومعايا هنا دقيق انا نخليه كويس جدا. انا مش هاخد الكمية دي كلها، هاخد على قد ما انا محتاجة يعني. ومعايا كيس بيكنج باودر، ومعايا فانيليا. انا اول حاجة هعملها معايا هنا هضربها. هحط البيض، وهحط السكر، وهحط الفانيليا. انا هضرب دلوقتي بالمضرب الكهربائي بتاعي. محتاجة اخليها كريمي. يعني هفضل اضرب فيه لحد ما تبقى عاملة زي الجبنة الكريمي كده بالظبط. و... وانا بداية ما اشتغلت انا ولعت الفرن على درجة حرارة متوسطة عشان يسخن معايا، لازم يكون سخن معايا وانا قبل ما احط الكيكة بتاعتي. والطبق مش عايزة فيه نقطة مية خالص علشان تدي النتيجة اللي احنا محتاجينها. هضربها، هفضل اضرب فيها لحد ما تبقى كريمي معايا. دلوقتي خلاص انا ضربتها معايا زي ما احنا شايفين بقى شكلها عامل ازاي. انا هحط الدقيق والبيكنج باودر بتاعي شويه شويه. انا نخليه بس هحط تاني برضو في المصفى دي، وهحط البيكنج معاه. بسم الله. زي ما احنا شايفين كده بالراحه خالص. وهقلب من فوق لتحت كده عشان الهواء ما يخرجش من البيض. بالراحه خالص، نفس الاتجاه. احط تاني، وهقلب برضو. بسم الله الرحمن الرحيم كده، فوق لتحت، فوق لتحت. انا من اول ما ابتديت زي ما قلت وانا مشغله الفرن علشان يسخن معايا. وهنزل الزيت معايا من الجنب كده بالراحه خالص. برضو نفس الطريقه. برضو نفس الطريقه. كده هحط دقيق تاني، شويه دقيق كمان. وهقلب برضو نفس الطريقه. وانا بقلب هحط اللبن برضو
مش كل الكوبايه كلها، هحط نص من الجنب زي الزيت بالظبط، وبرضه هفضل اقلب من فوق لتحت كده بالراحه في نفس الاتجاه علشان الهواء اللي دخل جوه البيض ما يخرجش منه. زود لبن، شايفين لسه في لبن تحت اهو. زود لبن، شايفين لسه في لبن تحت اهو. دي كل ما بنخلط دقيق بيدينا كيكة اسفنجية هشة تبقى حلوة. ونضيف بالراحة كده شوية شوية. شايفين نحط شوية صغيرين اخر حاجة بقى. دلوقتي انا خرجتها من الفرن وسبتها تهدى وهسيبها تهدى كمان شوية زي ما احنا شايفين. بنعمل لها اختبار ان هي استوت ازاي. بجيب خلة سنين واحطها فيها واطلعها، لو طلع فيها عجينة بيبقى لسه ما استوتش، بحطها بسيبها تاني في الفرن لمدة دقيقتين او 5 دقايق على حسب الفرن. وبعد كده بخرجها اسيبها تهدى خالص، وبعد كده هزينها معاكم ان شاء الله، نعملها تورته بالكريمه. وهوريكم ان شاء الله، بس بعد ما تهدى كده هنعمل فيها ايه ان شاء الله. دلوقتي انا هعمل معاكم الكريمه. انا معايا هنا كوبايتين كريم شانتيه من غير سكر، ومعايا هنا سكر بودره كوبايه كبيره، ومعايا كوبايه لبن بودره، ومعايا كوبايتين مقدار كوبايتين لبن عادي. انا هحطهم بس حطاه في التلاجة، عايزاه يكون ساقع معايا جدا. انا هحط الحاجات كلها، اللبن والكريمه والسكر، وهحط اللبن بسم الله الرحمن الرحيم مقدار كوبايتين، وهضربهم بالمضرب لحد ما يعلوا معايا خالص.
وهوريكم شكلها ان شاء الله. بعد كده هنشتغل فيها ازاي يعني خالص. وبعدين قطعتها نصين بسكينة عادية جدا، ولو في سكينة مشرشرة يبقى حلو جدا. ومعايا هنا شربات انا عاملاه، كوبايتين سكر وكوبايتين ميه وعصير ليمونه، سبتهم يغلوا غلوتين وهدي خالص برضو يعني كل حاجه هدي معايا. والكريم شانتيه وبعد ما ضربته، المقادير طبعا انتوا عارفينها. انا اول حاجه هعملها هاخد الشربات بتاعي، بسم الله الرحمن الرحيم، هحطه على الكيكه من تحت، على النص اللي تحت. دلوقتي خلاص انا حطيت الشربات، هحط الكريم معايا. زي ما احنا شايفين كده، وهفردها. وبعدين انا الجزء التاني اللي انا قطعه على وشه هحطه على كده، هحط عليه برضو زي ما احنا شايفين كده. وهاخدها بسم الله الرحمن الرحيم، وهحطها على الكيكة كده. هظبطها كويس، واخد من فوق كده ايه كبشتين كده صغننين. وبعدين هحط الكريمة بقى، شايفين كده. هفردها عليها، ومن الجناب برضو هجيب من الجناب كده. زي ما احنا شايفين اخلصها يعني، انا هعملها من الجناب ومن فوق كله، وهخلصها وهوريكم شكلها عامل ايه. دلوقتي خلاص انا غلفتها اهي، وهسيبها في التلاجة تجمد معايا عشان اقدر اكمل شغل عليها. وهوريكم ان شاء الله بعد ما تخلص الجناب خلاص من التلاجة. انا اول حاجة هبتدي فيها في التزيين من الجنب. انا هكمل، انا عملت شوية وهكمل. معايا كيس الكريم شانتيه بتاعي اهو، وبعدين اضغط كده كده. هكمل داير داير كده التورتايه بتاعتي كده، واحدة فوق
هكملها وهقول لكم هنعمل ايه ان شاء الله. بس الجناب خلاص من هنا كلها، انا هاجي بقى من فوق وهعمل كده بميل كده زي ما احنا شايفين. هكملها، انا وريتكم ازاي بتتعمل، انا هكملها وبعد كده هوريكم يبقى شكلها عامل ازاي وهنعمل ايه تاني ان شاء الله. دلوقتي خلاص انا خلصت الكريمه وكتبت اسم نسرين. بقول لها كل سنه وهي طيبه. انا هحط هزين بالتفاح، هرص التفاح كده. انا هحط التفاح بتاعي كله هزينه بيه وهوريكم ان شاء الله شكلها هيبقى عامل ازاي. خلاص دلوقتي انا خلصت الزينه بتاعتي. انا حطيت التفاح وكتبت اسم نسرين بالكريم شانتيه، وحطيت كريز وحطيت الفارماسي. والتفاح انا كنت حطاه في شربات. وممكن لو في جيلي ابيض بنعمله بندوبه وبنحطه على التفاح علشان ما يسودش معايا. فانا ما فيش امكانيه ان انا في جيلي دلوقتي، فانا هحط ايه، احط الشربات عليه علشان ما يسودش معايا. وبعدين انا بسيبها لتاني يوم وبعد كده بستخدمها بقى ان شاء الله، يعني في عيد الميلاد اللي احنا عاملينه. هي لازم تتعمل من قبلها بيوم، وبنسيب الكيكه تهدى خالص علشان نعرف نشتغل بيها. وكل حاجه عملتها اهي معاكم، مقادير الكريمه، مقادير الكيكه، الطريقه بتاعت الكيكه ازاي نشغل الفرن، كل حاجه اهي قدامكم. دلوقتي خلاص انا خلصت اهو، وهشيلها في التلاجة لتاني يوم. وياريت تكون عجبتكم، وياريت لو عجبتكم متنسوش تعملوا شير ولايك واشتراك في القناة. شكرا.